شوف ليا المخدر اللي دمر بزاف ديال الشباب، شوف ليا المخدر اللي قتل ليا بزاف ديال الشباب، مخدر بوفا. كيفاش هاد البوفا ولا سماوها البوفا؟ وتصنت حتى الاخر، فيديو لي العبرة، وبارطاجي، تفرج وبارطاجي اخويا، ما خسرتي عليها والو. شوف كيفاش الناس كتصيد في البلية وكاك. القصة ديالي بدات نهار الثلاث اللي فات من مدينة الدروه، من البلاصة ديال الدروه. انا كانت عندي طوموبيل، كنت كنشتغل بها على ال application، وعندي 5 الوليدات بحالي بحال اي مغربي عايش طبيعي، ومع انني كنستعمل واحد النوع ديال الدروغه اللي هي البوفا. قلت لك ذاك النهار الثلاث اللي فات مشيت ديت واحد ال client للمطار ودزت للدروه، خديت واحد داكشي اللي كان عندي فلوس اللي قديت بيه كملتو. تلاقيت مع واحد الشخص ما تنعرفو، ماشي تنعرفو معرفة، ولكن تنعرفو، تيشوفني تنشوفو بحال هكا بحكم هذيك الدروغه وداك الشيء اللي كنستعملو بجوج. تلاقيت معاه، جلس معايا في الطوموبيل، استعملت انا وياه، كملت الفلوس اللي عندي، شديت التليفون بعتو ليهم تما في الدروه، عند بزاف اللي في الدروه معروفين. بعت التليفون، كملت التليفون تا هوايا. شنو غادي نديرو؟ قال لي شوف، قلت له انا نمشي نخدم، والله حتى عاقل على قسما بالله، قلت له غنمشي نخدم يعني ندبر ونعاود نرجع. قال لي شوف كاين واحد السيد هنا ميكانيك تنعرفو، قال لي غنديو ليه الطوموبيل، هو تياخذ النوع ديال الطوموبيلات وما غاديش يضيعك. في هذيك الحالة اللي انا فيها، بهذاك الاستعمال اللي انا مستعمل، وهذا الشيء يعني اللي غيحس به واللي غادي يفهمه هو انسان كيستعمل، تفاعل بها الله، لان ما كاينش شي انسان طبيعي ولا انسان عاقل حيت طوموبيلته اللي كيترزق بها الله واللي عايش بها حتى بولادو نيت نفسهم. مشيت تفاهمنا مع هاد الناس، كاين 12 مليون، عطاوني 11. المهم بقينا كنتجاهدوا بحال هكا، لا كذا لا كذا. المهم هما تغامزوا او تفاهموا، او هما يعني هما كيعرفوا بعضياتهم، يعني مع بعضياتهم، هما كلهم اصلا ولاد الدروه، كيعرفوا بعضياتهم، كيتعاملوا مع بعضياتهم. انا اللي كنت من ديك الساعة براني، تفاهموا اشنو دار بيناتهم ما عرفتش. جبت السيد اللي غادي ياخذ الطوموبيل، جبت 3000 درهم، عطاها لهذاك اللي كان معايا، قال لي سير جيب ليه بعدا، خليه يستعمل الدري مسكين راه ولد الناس. ما ديك الهضرة ديال دوك النصابه، حنا تفاهمنا راه حنا خوت، ما تفاهمناش هكا طوموبيلتك وسير تا تجيبها. مشاو جابوا لي 2 غرامات، ماشي 2 بياسات اللي كيتباعوا ب 200 درهم، 2 غرامات، 2 غرامات. طلعت استعملتهم عند الميكانيك الفوق، une fois كملتهم قال لي خويا غنمشيو للمقاطعه، غتجلسي لنا وكالة باش الوقت ما يضيعش، وديك الساعة راه حنا وكان راه غتبقى عندك الطوموبيل راه باقا في سميتك، راه ما درنا والو. مشيت تحت داك الضغط وتحت داك الدروكا وداك التأثير وداك، مشيت درت لهم الوكالة. قلت له انا باش نطلع يعني نشوف الحالة اللي انا فيها، قال لي السيد غيهبط عندك. اصحاب المخدرات تسلم بلين بالبوفا. انا من الناس اللي مهددين من الناس ديال البوفا، انا مهددة. كنيتي لشغل حليمة من عائلات الخاب تتزعزع باش يصيفطوني للحبس. هاد الزنقة 30 جيو لها في الليل وتفرجوا في الدريات الضياع. la nouvelle génération ما غطلعش، الشباب ما غيطلعش، غيبقى تحت من الارض، غيبقى عبد ديال البوفا. الدريات ضاعوا، شردوا شرافهم، اعراضهم، السرقة، ولادهم، كلشي. بغينا طلب تنطلبوا من السي حموشي كما داروا الشكايات في الرباط وناض نهضر على البوفا بيناتنا في كازابلانكا. تعدوا، انا تعدوا عليا بالجناوه، انا تصرفت بجنويه بدون ديك الاسم، حتى واحد ما تيهضر معايا، حتى واحد ما تيعيط عليا، حتى واحد ما تيستقبلني، حتى واحد ما تيطرطق ليا. سيري بلاتي، سيري بلاتي، سيري بلاتي، ولا منادي ينادي من غير. عاش الملك. جينا نتفكوا واحد الدريه البارح هنا، خرجونا.